ايوه انت ممكن بقى تتنقل كده. ها؟ ممكن تتنقل بقى وتعمل حركه كده، تقوم تقف تقعد مع التلفزيون كده. لا اعملها جو مع التلفزيون. صح كده؟ صح. اه كابتن احمد. بس ما فيش الا دماغه بس اللي باينه. ها؟ تعالى يا دكتور كده. تعالى كده. تمام تمام. شفت السي كده؟ لا مش جايب كده، مش جايب. هيجي لو جه هيجي لوحده. عادي. لكن تجيب المكان كله فاهم؟ هو كتبت ايقاف مؤقت. ها؟ ايه؟ ادت ايقاف مؤقت. انت دوست خلاص؟ لا ما بدوستش. هو عمل ايقاف مؤقت ليه؟ ما اعرفش. لا بس كده دوست على الضغط. لا وليه شكل كده؟ لا كده تحتاج. انت مديها مده؟ ايه؟ مديها مده؟ تقفل بقى فيديو وتشتغل كام صوره؟ ايه؟ تقفل الفيديو وتشتغل صور؟ عادي. انا بقول لك يعني اقفله. اقفل انت. جربت تدوس او تدوس